استاذ كاظم، شنو رايك بحيدر دعدوع؟ طبعا حيدر دعدوع موهوب هذا الولد. ما شاء الله. وانا عندي مفاجاة ضامها للجمهور ان شاء الله اذا صارت ويا حيدر دعدوع. ان شاء الله. ان شاء الله، واحبه، احب مقاطعه. إيه. زين شيخ. من جمالك كلها توقف. أوه، أوه. وانا قاعد مستريح، مو لي انا ما منتبه لك، لان بس اوقف اطيح. لك ولا روح بالله حبيبي، من الذات بالحسين بالعباس بالحين بالله بتكون. حسبالي. الله. زين حيدر، انت شو افتهمت مثلا؟ هو يجوز يسولف. عيد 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 لك ون. حسبالي. الله، شطيبه مجال. تحياتنا لحيدر، انتظرني ان شاء الله مفاجاة ان شاء حيدر الله. سامي. حيدر دعدوع ان شاء الله، انتظرنك مفاجاة ان شاء الله. وسامر بدري. اقطع اقطع. لك ون.